قبح معمم الشيعة أنهم يسيئون الأدب مع الله تبارك وتعالى، فخرج علينا المعمم علي القراني زاعما أن الله يلعب، استغفر الله، ويقول أن الله يشتغل سياسة وأن الله يلعب سياسة. والله يسيئون الأدب مع الله ولا يستطيعون قول هذه الإساءات على الأئمة، هؤلاء عابد البشر. شاهدوا علي القراني. هذا يكشفهم. عندنا نقطة ثانية، أن الله عز وجل إذا راد يشتغل سياسة كيف يلعب بخلقتهم، أن الله عز وجل إذا راد يشتغل سياسة كيف يلعب بخلقتهم، ويا منين يأتيهم من حيث لا يحتسب. ما تعودنا من أمثال القرآن هذا وغيره من هذه العمائم، وما رأينا منهم إلا الدجل والكذب والتدليس، عمائم مزيفة.